السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي، قناة مطبخ مليسا. ان شاء الله تكونوا بالف خير وعافيه. نهاركم مبروك زينات تاوعي ومتتبعاتي الغاليات. شوفوا وصفتنا لنهار اليوم كيما راكم تشوفوا، مسكوتشو بذوق الشوكولا، تجي اسفنجيه مع واحد الشوكولا اقتصادية، مكونات موجودة في كل بيت، غير ثلاث حبات بيض وكاس سكر وكاس زيت وكاس حليب، وانتي درتي مسكوتشو من اروع ما يكون. تحمري بها وجهك قدام ضيافك. الا جاوك ضياف الغفلة وجديهم غير هذه الكيكه، وان شاء الله تكون عجبتك. يلا نروحوا مع بعض للوصفه وطريقه التحضير. في récipient كما راكم تشوفوا جبت ثلاث حبات بيض يكونوا متوسطين بدرجة حرارة الغرفة. عندي قرصة ملح، وعندي كذلك كأس من السكر ناقص اصبعين. هنا راح نضيف كأس ناقص اصبعين من الزيت، ونرجع نخلط كامل المكونات. نضيف كأس من الحليب يكون دافئ مع نصف كأس من الماء. مبشور الليمون، وكذلك إضافة الفانيل. هنا عندي زوج مغارف يكونوا كبار كاكاو اسود مع كاكاو بني، راح نغربلهم. راح نضيف الكأس الاول من الفرينة، راح نضيف كذلك الكأس الثاني، وخليت حوالي ملعقة درتها مايزينا، ملعقة تكون كبيرة مايزينا. ونصفو كامل المواد الجافة. هنا واش راح ندير؟ راح نضيف حوالي كيسين من خميرة الحلويات، كذلك نغربلوها. كامل المكونات بالباتر. هنا حسيتها بلي خاصها لقيتها جارية، راح نزيد نضيف حوالي نصف كأس ونشوف. شوفوا لي هذا هو القوام تاعها. هنا دات لي حوالي 3 كيسان، يعني زوج كيسان معمرين وكاس ناقص اصبعين، ومعاه مغرف تاع مايزينا، يعني مغرف كبيرة تاع مايزينا. راح ندير صينية 40 على 30، رايح ندير لها الزبدة وراح نرشها بالفرينه. راح نجيب الخليط تاعي ونحطه في الصينية. هنا تكونوا مشعلين الفور على 160 درجه، خلوه يسخن. راح نسوي الخليط تاعنا عفوا بهذه الطريقة. راح نجيب الصينية تاعي نهزها بهذا الطريقة. الفور مشعل من تحت، كي يطيب لنا من تحت نشعلو عليها. طابت من تحت ومن الفوق كيما راكم تشوفوها راه ناشفة. رحنا صنعنا الصوص تاع الشوكولا، درنا مغرف مايزينا، كاس حليب، وقطعه من الشوكولا، وملعقه من الزبدة. بهذه الطريقة راح نسويها على كامل. البنات راه اختياري، تحبوا تخلوها هكا، انا زينتها كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. والان راح نضيف القليل من الكوكاو اللي يكون يعني محمص ومرحي. راح يعطيها بنه رائعة جدا. même راح يعطي الشكل شباب للكيكه تاعنا ولا المسكوتشو. هذه هي وصفتنا لنهار اليوم كما راكم تشوفوا البنات، جات رائعة، مسكوتشو بالشوكولا تحمر الوجه، même كي يجوك ضياف تقدري توجديها لهم، تجي بكمية كبيرة وحجم عائلي كما راكم تشوفوا، وتجي عالية في نفس الوقت، قوتها قوة في البنه من اروع ما يكون هذه المسكوتشو. ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم، بمقادير مضبوطة سهلة واقتصادية، بمكونات موجودة في كل بيت كما راكم تشوفوا. ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وما تبخلوش علينا بال j'aime و les commentaires. راح نروحوا نقطعوا وحده بعد ما نخلوها تبرد يعني تماما. هذه هي النتيجة الاخيرة، جات كيكة كما راكم تشوفوا اسفنجيه ما شاء الله، جات رائعة. شوفوا كيفاه جات ما شاء الله، شوفوا القوام تاعها جا شاد روحو، جات بنينه بالشوكولا. ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفة، ما عليكم غير ديروا لي j'aime و abonner وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وهنا ما عليا غير نقول لكم فرجه ممتعة، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.